أحبابي، اللهم صل وسلم على رسول الله. خاوتي، اليوم نحضر وصفة الكروكي بطريقة سهلة وبسيطة، مكونات موجودة في كل منزل. الوصفة هذه متأكد راح تنال إعجابكم. ما تنساوش خاوتي تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والآن نمر للمقادير. بالنسبة للمقادير خاوتي، عندي كاس تاع سكر، عندي كاس تاع زيت، عندي قرصة ملح، عندي 4 حبات تاع بيض نحي منهم الصفار باش نستعملهم بعدا، عندي كيس تاع خميرة كيميائية، عندي زازت تاع حبة ليمون، عندي نصف ملعقة كبيرة تاع لافاني، وعندي كمية من الفارينة. والآن نمر لطريقة التحضير. بالنسبة خاوتي لطريقة التحضير، أولا في الإناء تاعي راح نحط البيض تاعي بهذا الشكل، وراح نضيف معاه كاس تاع سكر، وراح نضيف معاهم الفانيليا تاعي، وراح نخلط المكونات تاعي بالخلاط حتى نتحصل على خليط يكون ابيض. دركا خاوتي بعد ما تحصلت على الشكل تاع الخليط هذا، دركا راح نضيف الزيت نتاعي، راح نضيفه بالتدريج ونخلط بهذا الشكل. دركا بعد ما امتاز الزيت تاعنا خاوتي، راح نزيد الزاز تاع الليمون بهذا الشكل، وراح نزيد نخلط بهذا الشكل. دركا بعد ما خلط المكونات تاعي، دركا راح نبدا نضيف الفارينة. راح نضيف الفارينة تاعي بالتدريج بهذا الشكل. كيما راكم تشوفوا خاوتي، حتى نعجنها لازم نتحصل على عجينة تكون طرية وتتلصق في اليد نوعا ما. وراح نزيد معها قرصة تاع ملح كيما هكذا، وراح نخلط المكونات تاعي ونحاول نجمع العجين تاعي بالشكل هذا كيما راكم تشوفوا معايا خاوتي. متأكد بلي الوصفة تاع الكروكي راح تنال إعجابكم. وصفة مليحة سهلة سريعة، تحضروها في وقت قصير وتحتاجوها بزاف في قهوة العشية ولا كي يجيوكم ضياف ولا. دركا خاوتي هذه العجين تاعي بعد ما لميتها، شوفوا القوام تاعها كيفاه يجي. راني نسيت نصور لكم كي درت الكيس تاع الخميرة الكيميائية. دركا خاوتي راح نحطها على جنب، وراح نجيب لاكوبات تاعي، راح نحيها كيما هكذا بالشكل هذا، وراح نقصها على زوج بهذا الشكل، نحاول ندير لمبوط بهذا الشكل كيما راكم تشوفوا معايا. نسويه مليح كيما راكم تشوفوا خاوتي. دركا راح نحطو على جنب بهذا الشكل، وراح نجيب السنيوة تاعي، وراح ندير العجينة تاعي بهذا الشكل، نسويها جيدا. لازم السنيوة تاعنا نكونو دهناها بالزيت باش ما يتقلناش الكروكي تاعنا، ونسويه بالشكل هذا مليح، ونضغطو عليه شويه بيسك راهو فيه الخميره، من بعد راهو يعاود يتنفخ كيما راكم تشوفوا خاوتي. ونسويوه مليح بهذا الشكل باش يجينا شكل واحد. نكمل معكم ليطاب اللي بقات ونرجع لكم. دركا خاوتي بعد ما سويت اللمبوط تاعي، عندي هنايا صفار تاع حبه بيض، درت لها قطرات حليب ودرت لها ملعقه تاع كاكاو، راح نخلطها مليح وراح ندهن بها السطح بهذا الشكل، نمشي جيدا بهذا الشكل.
نمشي جيدا بالشكل هذا، ندير جميع الأطراف. كيما راكم تشوفوا خاوتي. ندهنها مليح. بعد ما دهنتها راح نجيب فرشيطة وراح ندير الشكل هذا كما راكم تشوفوا. على شكل خطوط. ومن بعد نعاود ندير من الجهة المقابلة بهذا الشكل. هذه الشكل الأول. بالنسبة للشكل الثاني راح ندير فوقه المعجون بالشكل هذا، راح ندهنه بالكونفيتير، راح تمدلو ثاني ذوق روعة بزاف بزاف. في هذه الأثناء خاوتي نكون شعلت الفور تاعي على درجة حرارة 190 درجة يسخن مليح باش ندخل الكروكي تاعي كيما راكم تشوفوا خاوتي. ندهن مليح بهذا الشكل. هكذا. درك خاوتي بعد ما دهنت الكروكي تاعي راح ندخلو للفور ومن بعد نشوفوه ان شاء الله بعد ما يوجد باذن الله. اذا خاوتي هذا هو الكروكي تاعنا بعد ما كمل. الوصفة هذه لازم تجربوها، وصفة رائعة كما راكم تشوفوا خاوتي. شوفوا الكروكي تاعنا ما شاء الله تبارك الله، روعة روعة روعة، يحمر الوجه. الوصفة هذه لازم تجربوها خاوتي، متأكد راح تنال إعجابكم. شوفوا الكروكي تاعنا ما شاء الله كيفاه جا تبارك الله. هذا كي خرجته من الفور زدت دهنته بالمعجون من فوق وذريت عليه الكاوكاو. خاوتي تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو إن شاء الله في وصفات أخرى. سلام.